الدرس 16 من سلسلة تعليم النشء الصغير، العقيدة الصحيحة، الأصل الثاني، معرفة العبد دينه. مراتب الدين 3: الإسلام، الإيمان، الإحسان. المرتبة الأولى الإسلام. الإسلام هو توحيد الله وطاعته وترك معصيته واجتناب كل دين غير دين الإسلام. أنا مسلم أحب دين الإسلام وأعتز به. الإسلام يحقق السعادة والطمأنينة وانشراح الصدر. الشرك والضلال من أعظم أسباب ضيق الصدر. قال تعالى: فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى، ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.